تخيل معايا المشهد ده، لاعب شاب بيسجل هدفين في كأس العالم وفجأة سعره يقفز من 5 مليون دولار إلى 120 مليون دولار. لكن الصدمة إن القرار مش بسبب المدرب فقط ولا بسبب الجمهور، لكن بسبب خوارزمية، نظام ذكاء اصطناعي حلل سرعته، تحركاته، جودة قراراته، رد فعل الجماهير عليه، وحتى عدد مرات ذكر اسمه على السوشيال ميديا، وقرر هذا اللاعب استثمار مثالي. وفجأة اللاعب ما بقاش مجرد موهبة، لكن أصل رقمي، ديجيتال أسيت. متابعينا الأوفياء، تحياتي، أهلا بيكم في قناة سوبر اي اي ترندز وحلقة جديدة من سلسلة اي اي سبورتس. أنا دكتور مجدي سعيد، دكتوراه الذكاء الاصطناعي والجامعات الذكية، ومن بداية السلسلة وإحنا بنشوف مع بعض إزاي الذكاء الاصطناعي بدأ يغير الملاعب والمدربين والحكام والجماهير. لكن النهاردة هندخل إلى أخطر منطقة في كرة القدم الجديدة، الفلوس. لأن كأس العالم مش مجرد بطولة، لكنه أكبر سوق لاعبين في العالم، مكان تتغير فيه أسعار النجوم في دقايق. لكن المفاجأة إن الأندية الكبرى لم تعد تعتمد فقط على الكشافين سكاوتينج أو إحساس المدربين، لكن بدأت تعتمد على أنظمة AI ضخمة، أنظمة تحلل كل حركة، كل تمريرة، كل قرار، وحتى المشاعر الجماهيرية حول اللاعب. وفي مونديال 2026 البيانات قد تصبح أغلى من المهارة نفسها. لكن السؤال المرعب هنا، إذا أصبحت الخوارزميات هي التي تحدد قيمة البشر، فهل اللاعب ما زال إنسان ولا أصبح منتج رقمي داخل سوق البيانات؟ لو مهتم تعرف الإجابة، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. ويلا بينا نبدأ المونديال. زمان تقييم اللاعبين كان يعتمد على العين البشرية، الكشاف يشاهد المباراة، المدرب يقرر. لكن النهارده الخوارزميات بدأت ترى ما لا يراه البشر. أنظمة الاي اي الحديثة تحلل السرعة، التحرك بدون كرة، جودة التمرير، الضغط، التمركز، اتخاذ القرار تحت الضغط، وحتى الذكاء التكتيكي. كل لاعب يتحول إلى مجموعة ضخمة من البيانات، هيت مابس، اكس جي، باسنج اكيورسي، سبرنت انتنسيتي، رياكتنج تايم، وفجأة اللاعب يبقى ملف بيانات حي. لكن الأخطر إن الأنظمة الحديثة لا تحلل الأداء فقط، لكن تتوقع المستقبل. يعني الخوارزمية ممكن تقول هذا اللاعب سيصبح أفضل بعد سنتين، أو احتمال انهيار مستواه مرتفع. يعني ببساطة ال AI لم يعد يقيم من أنت الآن، لكن من قد تصبح مستقبلا. لكن إذا كانت الخوارزميات بدأت تتوقع مستقبل اللاعبين، فكيف تتحول البيانات إلى ملايين الدولارات؟ الأندية الحديثة ما بقتش تفكر فقط في كرة القدم، لكن في الاستثمار. كل لاعب ممكن يمثل مشروع مالي ضخم، وعلشان كده أنظمة الاي اي بدأت تحسب العائد الاقتصادي لكل لاعب. يعني مش بس هل يسجل أهداف، لكن أيضا هل يجذب الجماهير، هل يبيع قمصان، هل يصنع تفاعل على السوشيال ميديا، هل يزيد قيمة النادي إعلاميا. وفجأة اللاعب يتحول إلى براند، والذكاء الاصطناعي يبدأ تحليل القيمة التجارية للبشر. حتى السوشيال ميديا أصبحت جزء من التقييم، عدد المتابعين، معدلات التفاعل، تحليل المشاعر، sentiment analysis، وكل ده يدخل إلى داخل معادلة السعر. يعني ممكن لاعبين بنفس المستوى تقريبا، لكن واحد منهم سعره أعلى جدا. ليه؟ لأن الخوارزمية تراه أقوى تسويقيا. لكن هنا تبدأ المشكلة المرعبة، إذا أصبحت قيمة اللاعب مرتبطة بالبيانات، فهل المهارة وحدها ما زالت كافية؟ في بعض الأندية الحديثة أنظمة الاي اي بدأت تساعد في قرارات التعاقد. يعني النظام قد يقترح شراء لاعب معين أو رفض لاعب آخر بناء على ملايين نقاط البيانات. وده يخلق شيء مرعب فعلا، إن القرار قد لا يكون عاطفيا أصلا، لكن رقمي بالكامل. يعني ممكن المدرب يحب لاعب، لكن الخوارزمية تقول إن الصفقة غير مناسبة، أو احتمال الإصابة مرتفع، أو القيمة التسويقية منخفضة. وفجأة الإنسان يبدأ يخسر أمام المعادلات. لكن الأخطر إن الأندية المستقبلية ممكن تصبح شركات بيانات أكثر من كونها فرق كرة قدم، فرق تشتري التحليلات والاحتمالات والنماذج التنبؤية predictive models، مش مجرد لاعبين. وهنا يظهر السؤال الأخطر،
هل المستقبل لأفضل لاعب ولا لأفضل ملف بيانات؟ كرة القدم كانت دايما لعبة بشرية، موهبة، شغف، إبداع. لكن النهاردة الذكاء الاصطناعي بدأ يحول البشر إلى معادلات، كل شيء قابل للقياس: السرعة، اللياقة، التركيز، الجماهيرية، القيمة التسويقية. وفجأة اللاعب لم يعد فقط إنسان داخل الملعب، لكن بورتفوليو رقمي. لكن السؤال المرعب، هل ده شيء سيء؟ ربما لا، لأن الأنظمة الحديثة ممكن تخلي التقييم أكثر دقة وعدل، لكن في نفس الوقت قد تجعل كرة القدم أقل إنسانية، لأن بعض اللاعبين كانوا عظماء بسبب الروح، الكاريزما، الجنون، الحاجات اللي صعب جدا على الخوارزميات قياسها. لكن كل سنة البيانات بتزيد والتحليل يصبح أعمق، وربما في المستقبل لن يشتري النادي اللاعب بسبب موهبته فقط، لكن بسبب جودة بيانات. في كأس العالم 2026 الخوارزميات لن تراقب اللاعبين فقط، لكن قد تبدأ في تسعيرهم أيضا، وفجأة الموهبة ممكن تتحول إلى بيانات، واللاعب إلى أصل رقمي، وسوق الانتقالات إلى حرب خوارزميات ضخمة. وربما في المستقبل لن يكون السؤال مين أفضل لاعب، لكن من يمتلك أعلى قيمة رقمية. لو مهتم تعرف أكتر، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول كومنت أو في البايو. ويلا بينا نشوف الحلقات الجاية والسابقة على يوتيوب. أشوفكم الحلقة الجاية، وخليك سابق، خليك AI.